السلام اصدقاء، معكم سيمو في شارع فات. اليوم غنشوفوا كيفاش غنضربوا الصبيغه الكادر لي كارد بو وهاد اللعيبات هادو. دونك هادشي اللي بقى لينا خوت. اليوم غادي ناتاكيهم. ديجا راه حكيتو بي 600 بي 800. نخلطوا الصبيغه ديالنا ونبداو. هذه هي البيكوش وهذا الفيرني اللي خديت. بالنسبه للفيرني اش 64 ديال شركه سبرينت ميد ان ايطالي. كتخلطوا بجوج واحد، تقدر تزيد فيه ما بين 5 حتى ل 20% ديال الدوليو. اش اس ها هي كلير اش اس اونتي سكراتش. اونتي سكراتش ما كيتشرطش دغيا، الكاليتي ديالو مزيانه ماشي بحال داكشي اللي كاين لوكال. بالنسبه للبيكوش راه ما كيدارش فيها تورسيسور الدوليو، وكتخلط واحد وواحد ولا 1.8، يعني اقل من واحد وواحد ماشي مشكل. دابا كنشلل هاد البيستولي او ميم طون كنخوي كنخففها. البيستولي ديالي ناضي، غنخلط الفيرني دابا. شتي هذا غندير منه جوج ديال الفيرني اللي هو هذا، وغنزيد الدورسيسور هو مورا بيستولي. دونك جوج مرات ديال الفيرني، مره ديال الدورسيسور، شويه ديال الدوليو. بالنسبه لهذا الدورسيسور ما كتبانش عليه اش اس نورمال، ماشي غابيد. راه كاين الغابيد وكاين الثقيل وكاين نورمال. هذا نورمال الدورسيسور. وكذلك كتشوف الدوليو كاين الثقيل والخفيف والموين. المهم ها هي جوج واحد ديال الدورسيسور، وغنزيد شويه ديال الدوليو 5% ديال الدوليو. مبقاش عندي الدوليو بزاف. الفيرني ديالنا واجد. غندير واحد اللعيبه كيسميوها طامبون ديسوياج ولا بلونغلي تاكلوت.
هذا واحد نقدروا نقولوا زيف ما كيخليش الخمله او ميم طون فيه بحال الكولا. اشنو كيدير؟ كي اونتي ستاتيك، كيحيد كاع داك التخربيق اللي كيكون لاصق لك في لوبجي اللي غتسبغ. بحال دابا هي هنا كاين واحد شويه ديال الخمله ولا ما عرفتش شنو هي، هادي كدوزها بحال هكا كتحيد لك اي حاجه. مونورا خصها تحل وتضرب. صافي ندير لها بحال هكا، ندير هذا في جيبي باش نخدم به من بعد. نورمالمون كضرب الكوش الاول 10 دقائق، خصك تضرب الكوش الثاني. كنت كنصور وانا لقيت التليفون كاتب لي طومبيراتور اول سخن. المهم انا الكادر ديالي ها هو غنخرجو برا، مبغيتش شي يتغبر. غنخص كلاوت ولا طومبون ديسوياج وغادي نمسح خوتي هذا الشيء. شوف سمحوا لي راني مرون. المهم داز شي نص ساعه تقريبا بما نشوف هذا. غادي نوسخ الشيء. غنهز الكادر غنعلقو برا نضربو ليه الفير. التليفون ولا كيديشارجا بزاف، عامر بالفيرني، كلشي عامر بالفيرني. شوف المهم هنايا هاي هاد البلاصه هادي طاحت لي واحد الحشره، بقيت مدار معها حتى حيدتو عاود شارجيت فوق. المهم مبقاتش واحد شويه لاطراس ديالها، ولكن شارجيتها ما كاينش مشكل.
المهم هنا مزيان، كاينين شي حبيبات صغيورين، ولكن راه طالع فازك. هنا واحد شويه كانت واحد القطره، ها هي شفتوها الوسخه، وغالبا هنايا دمعات حيت هرب ليا البيستولي غدمع من هنايا. غنحاول نطلع بحال هكا، ها هي الدمعه شوف. ولكن ما كاينش مشكل. هادشي شويه فيه تشالنج باش نشرح لك، راه ماشي ساهل. عادي بعض المرات اللهم تدمع ولا تجي ناشفه، يعني يطلع لك بود اورانج، يطلع الفيرني حرش، اللهم يجي مدمع وتحكو وتقادو، حيت هذا بيكوش ماشي بريون ديريكت، ماشي اكريليك. اغلبيه ديال الصباغه فاش غديريه موطور ما غيديرش هاد السيستيم اللي درت انا كيتسمى بيكوش، يعني غيضرب الباز وغيضرب فوقو الفيرني، وما غيديرش لك فيرني اش اس، غيدير لك ام اس شي شركه عاديه. دونك انا شنو درت بيكوش، يعني ضربت الكولور دو باز فوق من الفيرني. دابا بغيت نحك هذا غنحك الفيرني ماشي مشكل، يعني عمرني غنوصل للصباغه لتحت. ما يدمع شو المهم حاليا هذه هي البلاصه الوحيده، حيتاش معاك كنت حاط البيستولي بشويه قريب ودار ليا الكادر وهو يزيد يقرب لسميتو. المهم عرفت راسي زباليتها، ابا هادشي ما دمع حتى شي حاجه. المهم دابا راه من هنا واحد نص ساعه تقريبا الصباغه ترخف وكتطلق، كتزيد تولي ليس. المهم حاليا انا جو سوي ساتيسفي بهادشي. الفيلم الوحيد اللي طرا هو هذاك، داكشي علاش هبطت الكادر بحال هكا لتحت وخليت الفوق باش الدمعه تهبط لهنايا، عوض اللي تهبط لهنايا، وديك الساعه انا راه غنبونسيها. المهم مكاينش مشكل. هادو راه ضربتهم ملوين، واحد الوسخه هنايا. شويه الغبره وصافي، يعني ما ندير لهادشي. المهم احسن من اللي غيصبغهم لك شي واحد. دونك دازت سيمانه تقريبا دابا نشوف داكشي. بالنسبه لدوك الدمعات اللي كانوا، ديك الدمعه اللي هبطات درت لها واحد القضيه من بعد دازت 8 سوايع، قشرت هذاك ليكس، داكشي اللي زايد بزاف قطعته بالزازوار باش فاش نبغي نحكو يتحيد فاسيلمون. دابا غنوريكم الريزولطا فينال. ما تنساش ليا اخويا تفرج عليا هذا الفلوق هذا بلا لايك بزاف. دونك نشوفوا الريزولطا ونهضر عفوا.
درت سيستيم بيكوش. اشنا هو سيستيم بيكوش؟ كضرب واحد الصباغه لتحت كتكون هي كتعطيك اللون، من فوقها كضرب الفيرني. الا ما درتيش الفيرني السيستيم بيكوش ليبيسور ديال الكولور دو باز راه ضعيفه. راه الفيرني اللي كيكون مدوبل 3 المرات ولا 4 المرات الحجم ديال الصباغه، يعني هو اللي كيعطيك البروتيكسيون، هو اللي كتقدر بحال دابا دمعات لك الصباغه كتحكوها هو، يعني ديما كتبقى انت تقيس هذيك لاطوش الفوقانيه. ولكن بحال دابا اللي كان الفيرني ام اس راه غدير منه 3 كوش، يلا غيعطيك ليكيفالون ديال 2 كوش اش اس. هنا درنا لي ليكستري سيك فلوغ ديال برايمر، دونك انا كنشرح لكم حتى هادشي بالفيرني. الا بغيتي تحك الفيرني خاصك تكون مشارجي بواحد ليبيسور مزيانه بحال الام اس. الام اس فاش كتضربو ما كيبقاش ليكستري سيك، يعني ايكيفالون ديال 3 كوش ديال الام اس هي 2 كوش ديال الاش اس، ولا قلنا الاو اش اس يعني كوش ونص ايكيفالون 3 كوش ديال الام اس. يعني لا كاليتي ديال الفيرني كتختلف على حساب ليكستري سيك. وهذا بالنسبه للسيستيم بيكوش. بالنسبه لاكريليك راه هي هذه، هي اللي ضربت بالك بحال ما انا خديتها ماط. نورمالمون لاكريليك كتسمى بريون ديريكت بلونغلي دايركت كلوز، بعض المرات كيقولها سينجل ستيج حيت كتضربها هي بوحدها، ماشي بحال هادو دو ستيج. الفيرني والصباغه دو ستيج، كاين الفيرني والصباغه والفيرني بيرل، يعني كنهضروا على الناكري وداك التخربيق كتسمى تريكوش، يعني فيها الكولور دو باز فوق منها كولور فوق منها الفيرني كولوري، فهمتوني؟ دونك كاينين 3 سيستيم. سينجل ستيج راه زوين ولكن ما كيعطيكش واحد الديبت، ماشي بحال خدمتي ليبوكسي فاش كتخدمها كدير الالوان تحت من بعد كديرها هي الفوق، كتبان لك بحال شي حاجه وسط الماء، بحال شتي شي حوته وسط الماء كتبان لك طروادي. سي لا ميم شوز مع السيستيم بيكوش، كيعطيك واحد الديبت، كيعطيك واحد الغرق في لا كولور، يعني لا كولور ما كتشوفهاش من لا سيرفاس سطحيا، كتشوفها من الداخل ومن برا. يعني الداخل كاين اللون عاد باش الفيرني هو اللي كيعطي داك الجلوس بالحق كيجي من لا كاليتي ديال الفيرني، يعني اش اس ام اس الترا هاي سوليد حتى هنا كيلعب البريون. الفيرني عنده بزاف ديال لي بروبريتي. المهم دابا غنوريكم الديفوات اللي طلعوا ونهضر لكم عليهم ونهضر لكم هذيك الدمعه. كان الدمعه هابطه بحال هكا هنا بالضبط، نزيد الضوء من الوسط. انا ما حطيت الكادر قاديته يعني باش الدمعه تهبط لهنا، ها هي فين هابطه، ها هي الدمعه الاولى وهاد الثانيه وهاد الثالثه. دابا هي كانت وحده هابطه طويله. دابا كيف قلت لكم انا هبطت الكادر بحال هكا حيت الصباغه كتطلق، الفيرني من بعد كدوز واحد الساعه بحال هكا كيزيد يتطلق. المهم ها هما الدماعي هبطوا هنايا، شفتوهم؟ انا شنو درت؟ شديت زازوار وقطعتها واحد شويه من الفوق ديالهم باش فاش نبغي نحكهم نقدر نحكهم وبلا ما نبقى نحك بزاف. كاينين بلوزير ميثود باش تقدر تحيد هاد الدمعات هاد. المهم هادشي تقدروا تشوفوا معايا في شي فلوق اخر. وبالنسبه لواحد حاجه اخرى، واحد الدمعه صغيره ها هي هنايا، ما عرفتش كيبان لكم صغيره. اوفرول فاش كتشوف الكادر راه كيبان لك نار. دابا عندك جوج حوايج، انا درت الفيرني اش اس ضربت منه 2 كوش مشارجين، راه هادو معاك كاع 2 كوش مشارجين، يعني نقدر نبونسي بكارطه ديال 1500 نحيد منه هاد الوسخه اللي هنايا، نحيد الدمعات هذه اوبسيون ونعاود نبوليه كامل، ونقدر نفوكسي على هاد اللعيبه هادي، ولا نقدر نخليه بحال هكا ما كاينش مشكل، تبقى محافظ على لا كاليتي ديال الفيرني، على ليبيسور ديالو او ميم طون على شال كلوز، حيت هادشي فيه الدوران بزاف. ولا جيت تبوليه ما عرفتش واش غيطلع داك الشيء كيف ما طلع هو الفيرني كيما هو ولا لا. المهم هادشي اللي كاين الخوت. ما تنساوش تفرجوا لي هاد الفلوق بلي لايك، راك شفتوا معايا ضربنا تماره بزاف، بارطاجيت معكم والله حتى كانت تبرزت حيت كان بعض المرات كنحتاج نكون على راسي وخدام باش كنفوكسي مع الحاجه وكنطلعها مزيانه. كاميرا خاصك تقابلها، خاصك تصور، خاصك تعاود تدور لونغل، تبدل تماره ومجهود كبير باش نتوما تستافدوا. تنساوش تفرجوا علينا هذا الفلوق بلي لايك، بارطاجيو مع الناس اللي كيهمهم. المره الجايه خوت يعني الفلوق الجاي غتشوفوا معايا هاد اللعيبات هادو كاع لي باك ديال البلاستيك ديال الموتور، منهم هادو دبرت فيهم، وهادو هذيك اللي كانت القديمه قطعت لها هذاك اللوراني حيت لقيتها مهرسه، وهذه اللي كانت عندي وحده منها ديال الجهه. دونك المهم بلا ما نبقى نسبويل، خلي هادشي الفلوق الجاي غتشوفوه معايا ان شاء الله. غنضربوا الصباغه لي زيليمون بلاستيك عنده خدمه ديالو ديفيرون، عاوتاني حاجه اخرى كنهضروا في شي حاجه فاست باش الصباغه ما تقشرش بزاف ديال المعلومات. اخويا عفاط اخويا